منو كانوا الاتحاد النسائي؟ كانوا الزوجات الاكثر الوزراء، يعني ما اتذكر يعني بالضبط. يعني قصدك كان حكومي هذا الاتحاد النسائي؟ لا، مو حكومي، قريب من الحكومة. لكن اللي دي يعني النساء اللي بي واللي مسويه هم اكثرهم زوجات الوزراء ومنتسبين للحكومة. زين، تظاهرات 52 شاركت بيها؟ 1952 كل التظاهرات شاركت. كلها شاركت بيها؟ كلها شاركت.